Okay. عيد ميلاد اخي الصغير زين اليوم، قررت اعمل له كيك، بس مو كيك. اول شي رح اجيب القالب اللي بدي ساوي فيه الكيك وادهنه زيت، وبدي اجيب محارم وامسح القالب هيك. وهلا بالقالب بالقاع هون بدي صف هدول القلوب اللي سويتهم من الجيلي وجمدتهم قبل بوقت. صفطهم بالقالب بهذا الشكل. وهلا رح اجيب هذا السرنج، لا تضحكوا علي انه طبي، ورح احط جيلي باللون الاصفر، انتم اختاروا اي لون بتحبوه. وبدي احط هيك تحت بالسفل مشان ما ينتزعوا القلوب. وهلا بدي احطها بالثلاجه لتجمد الطبقة الاولى. وبعد ما جهزت عنا الطبقة الاولى وتجمدت، رح احط الطبقة الثانية. وهلا كمان بدي رجع على الثلاجة لحتى تتجمد الطبقة. وهلا بعد ما جمدت عندي هي الطبقة، في عندي مربعات مجمدهم قبل بوقت، رح احطهم بقلبها. ليكو كيف حطيت هيك المربعات بقلبها. وهلا بدنا نحط اخر طبقه، ولاخر طبقه رح احط جيلي ازرق. قررت احطهم بهي الزبديه لانه عم توع وعم يشر كل شيء منها، فهيك احسن. وبعد ما تركتها تقريبا 8 9 ساعات بالثلاجه، هلا بدي احاول طبها. بنقول بسم الله ومنطبها. اوه، ما بعرف ليش هيك طلعت معي. شوفوا الكارثة الثانية لليوم. فمشان رتي الكارثة رح احط كريم شانتيه هون بالنص، انه يعني اعملوا حالكم انه wow الكيك وحلو هيك يعني. هيك وعن جد طلعت حلوة. تعالوا ندوق. اوه، طعمتها جيلي، يعني شو بدكم طعم جيلي. بحبكم كثير كثير، بشوفكم بالفيديو الجاي، وادعوا لي اليوم انه ما اكل قتله من ماما على هالكوارث اللي عملتها. Bye bye.